ناري الطبلية هادي تعديت عليها، شوف كي رجعتها نبكي والله. المهم انا وصلت، اش نقول لهم في الدخله؟ ويلي، ما علينا. المهم البرد. I'm done. باش نمشيو لواحد ياي، رجعنا. انا مورا ما نعست ليه في الطريق. دري انا vraiment كنعس فين ما السيد ما تنعرفوش، نعست ليه في الطوموبيل. المهم وصلنا على خير بعد بزاف الكوارث كنا غنديرو في الطريق. داكشي اللي كنت فايقه فيه، ما عرفتش واش كنت ناعسه واش كنت شي مصيبه. اصلا نعستي نص نعسه حيت I don't trust بزاف هادشي، I don't trust. وصلت للطوموبيل finally، حطيت الملعبات ديالي. انا مشيت نشوف الامور واش مزكيه عندهم also mais تقضيت عاد جيت والحال ما يشاور. جبت بحسابي انا و my parents يذوقوا حتى هما because they really have good stuff، so خديت quelques trucs إيه شوية حيت داكشي غالي عليا، حيت I'm really tired. كنقول لكم نعست ليه في الطريق داك نص نعيسه ديال vraiment فاش وصل فقت. خصني ندير ريجيم حيت انا واخا ناكل مرة في النهار، يا لو فات اني كناكل بالليل كيغلظني. المهم I have weird metabolism. ايوا نخليكم. خصني نمشي نختار ال outfit حيت انا خارجه، انا نسيت. صافي دابا I'm in good mood، يلا مشينا للدار. By the way هكا شعري خرج، عرفتي I feel like شعري ما كيطولش بزاف، but القصاصه معاه كطوال. I know ماشي logique، ما علينا. ناري I'm such a yapper، ما كنتوش عاطيني فرصه. المهم غنمشي للدار. شوف خاصني نوريكم الطريق منين كندوز باش نرجع للدار. Vraiment مينيت سافيره attends back. مازال ما رجعتش للدار، تقضيت هو الاول، دزت للخضار وكزار وداكشي adulthood stuff. صراحة ما كنفهم والو، انا هي مسخرة تقول لي ماما شري هذيك ماشي نشري هذيك صافي. والخضار هو الاخر مسكين، هو اللي اختار ليا كلشي تقريبا. ما علينا، صافي تقديت وراني نتقدى normally. I hope تكون تفكرات كلشي حيت بغيت ندخل للدار. واو فاش كاين الطوموبيلات خوتي لكم هنايا. ايوا صافي هذا ما كان، نتلاقاو ملي نمشي للدار. بوسات. دابا actually غنتلاقاو فاش نمشي للدار. سلام، finally وصلت للدار ودابا نديرو احسن part of the day اللي هي skin care. واخا مازال هنخرج بالعشيه but we're gonna do our skin care حيت الصباح كامل وانا خارجه وداكشي. المهم هذا هي معمره فيه gel nettoyant ديالي حيت كان طاح ليا. ومهم عرفتي دايرة واحد stock ديال ال gel nettoyant بغيت نوريكم. كاين هذا ياك، وكاين هذا تا هما معمراهم، وكاين هذا صيبته ليا ماما. المهم غنغسل وجهي، دائما غنديرو crème hydratante اللي عطات ليا dermato حتى لا قطعت l'acné، يا ربي السلامه. غنديرو هاد la crème هادي، ما عمرني ما جربت هاد la crème hydratante هادي اللي كندير دابا مرة في يومين، درتها البارح donc اليوم اصلا ما غنديرهاش. That's all، yeah، I'm gonna do my skin care ونبدل البيجامه باش نرتاح شي شوية، وديك الساعة نوض نختار my outfit اللي غنلبس بالعشيه والحريره. صافي I'm gonna start getting ready probably بعد قليل حيتاش I need to be ready في ديك جوايه 5:30، so شي ساعة ساعة وشي حاجة وخاصني نوض نوجد. So yeah، يلا لبست البيجامة ديالي مورا ما طرفت وداكشي. دابا غنكلم شي شات. Yeah، سلام سلام. هذا ديما تابع كرشو واخا هكاك، والاخر كيسمح في كرشو باش يدخل للدار. بالله عليك باش عرفتي مخبي هنايا. اوا انت كبير ديالي، اش اش تخبى؟ شوف كي خرجت اش تصور. سير تنبوس. عرفتي ما عندوش مع هاد الزربيه، vraiment ما عندوش. تنبوس. يلا اجي اجي اجي. So سلام، قول لهم سلام. ما كنتيش بحال هكا، كان كيبغي يجلس عندي، بقى فيه الحال كيخرج نويفو. اش كدير؟ ما ديرش تفرك في الزربيه. اش كدير هاد البوقاله؟ اش كدير؟ جوبو جوبو جوبو. سلام، ادخلي. جات ماما باش تختار معايا. المهم كنصبغ ضفيراتي هي شحال ما صبغتهم، وغنوريكم ال options كاملين اللي we have دابا. جاي ما عرفتش لبس talon هكا هكا. So هادو هما ال options، ما ديوش على داك la veste. المهم. هنا عندنا like سراول مع هاد الفوقاني بلدي ديالي، وهنا عندنا جوج فوقانيات بلديين اللي شفرتهم لماما. sinon هذا سويك، it's the only سويك اللي كنمشي به فاش كتكون شي حاجة هكا. sinon غندير هادي في الشعري. The main things اللي يبقاو هما الجينز وهاد هذا اللي ما عرفناش، هذا it's black col montant. يمكن نجرب the other one اللي col rond وزرق مغلوق ونشوفوا شنو اللي غيجي احسن. و yeah، هادشي مولفه راسي بالنظر، فاش كنحيدهم كنجيني في شكل. او second option we have is هاد التريكو هذا مع نفس الحوايج. اش بان لكم؟ المهم ماما ما عرفتش تختار ما بيناتهم، اختارت ليا the two options، ولكن ما بين هاد two options ما عرفتش تختار. So yeah، كنختار دابا مع صاحبتي، هي اللي خاصها تختار، ما سوقيش، هادشي اللي كاين. So final look is going to be هاد ال outfit هادي. Apple Watch ديالي يلاه تشارجات by the way. خاصني نبدلها السمطه، ندير لها actually السمطه الاصلية ديالها اللي في blanc cassé باش تجينا مع ال outfit. وغيبقى ليا talon، انا واحد نلبسو. اللي يقول هادي حيره اين talon تلبس، يقول ما عادش شحال من talon عندي جوج. صافي نجمع شعري. باقي ليا ميك اب، مشى عليا الحال كي ديما. So دابا غنهبط ندير الميك اب ديالي لتحت. Yeah، هزيت كاع داكشي اللي I might need. خصني نهز معايا talon ي. ويلي ويلي، خاصكم تشوفوا les talons اللي قلت لكم بغيت نلبس. شوفوا، very nice. So yeah، that is the outfit اللي غنلبسو ان شاء الله. هادو هما les talons، شوفوا كي كيبانو من الجنب، very classy، bougie. او صافي، هذا ما كان. سلام، wow، toilette. المهم انا جبت كاع المعدات اللي خصني. So makeup is kinda done، بقى ليا هي lip combo الشهير ديالي ياكو. خاصني نعمر سويكي بداك الشيء، وصراحة خصني نسربي. عافاكم شوفوا شعري هنايا، so cute. بعض المرات كيتبوكلا، like شعري ما كنفهموش، مرة lisse، مرة wavy، مرة مشعكك بحال هكا. شوف هاد ال side مشعكه، هاد ال mèche، شو تبارك الله، perfect boucle، ما يمكنش. الوقت ما دايرة ليه والو، حتى دوشت البارح ودرت ليه داك السيروم داك ديال الساف، هذاك l'huile extraordinaire، it's so good. المهم كندير شوية في يديا مورا الدوش مع الدوفات، I just scrunch my hair up and كل مرة وزهري، كل مرة كي كيخرج لي شعري. خاصني مازال نجمع شعري. ولي ولي ولي، سلام. Makeup is done. كنحاول نشف حيت درت fixateur على هاد البزيقه الله تاع المكياج. اخباركم؟ هذا like اكثر حاجة يمكن ليا ندير في الميك اب هي هادي vraiment. Like هاد الميك اب يمكن تعلمتو في هاد العامين الاخرى، عاد بديت كندير هاد simple ass makeup لي كيعتقني في الخريجات بحال هكا، بعدا I look put together شي شوية وصافي، هذا ما كان. Je pense صافي نشوف، ما عنديش فرصة ثانيه. دابا خاصني نجمع شعري، يا ربي يصدق هادشي. المهم دابا جمعتو باستيك عادي، looks nice. دابا غنديرو هذا، بلاتي، كيفاش كتلعب؟ كيتحل بحال هكا. ماما اللي صراحة قالت لي كيفاش. Shit، normally I'm done with my hair. يا ربي، good good، صافي، I trust you. دابا غنعمرو السويك، les lingettes، صحة نضادر، وراه déjà درت فيه lip combo ديالي ياكو. غنديرو بسيطيم ديالي اللي ما غنحتاج، والسويرتات ديال الدار. تقولوش علاش كاين هاد السويرت كاملين. المهم صافي غنلبس نضادراتي. كي جيتكم؟ جهلت. المهم خصني نمشي نلبس talon ي وغنمشي بحالي. سلام. واش ندير بحال هكا ولا نهزو en mode بحال هكا؟ المهم نكتشفو في الطوموبيل. So yeah، لبس ال talon. واه، نمشي نوري ال outfit لماما دغيا دغيا. ماما شوفي، ماما ماما ماما. تبارك الله، غزاله. يلا فيك الله. Bye bye. التليفون بيناتنا، ما تعطليش. Okay ماما، سلامة بابا. كي جيتك؟ يلا bye bye، خليتكم على خير، صحة وراحة فطوركم. مبلغ سلامة. Okay، je pense oui، كنحيد ليه السميطه ونخليه نهزو في يديا باش يجي مور شي. سلامة ماما. ما شو سمعتي، ماشي مشكل. تسلت ليا ال talon، ويلي ويلي ويلي. لازاني قليله تاع الصبح. صحة فطوركم. بالليالي عين الرحمة. كريشة عامرة. I'm finally in my room اللي مرون بزاف، خاصني نجمعو. عرفتي باش كنت خارجه، داك الصح طاح وهادشي خرج من بلاصتو، الروينه والبلباله. كنقول ماشي مشكل، نرجع يحن الله. المهم دابا الخرجه، مرة الخرجه كندم، ماشي مشكل. I loved هاد الخريجه كي ديما، وشبعت كريشه مزيان الحمد لله، وصافي هذا ما كان. عرفتي تشوفوني اش لابسه، تموتوا عليا بالضحك. لابسه jogging ديال بيجاما، والفوق مازال لابسه داكشي باش خارجه، حيت مازال خصني نطرف عاد نبدل. I'm thinking of filming another video for you guys. I don't know، المهم نشوف. صراحة I'm really tired. المهم فاطمة البنينة، وهذا ما كان. Yeah، صراحة it was fun، it was hella fun and yeah.